حاليا الياسو عم ياخذ حمام الاسترخاء بالجاكوزي قبل ما يقص شعراته. هاي الياسو، ياسو، هاي ماما، هاي نيالك. يلا استنونا بعد شوي. من بعد الحمام او يا ابو الطلة الباهية والصابونة من عمان. نعيما مامي. هلا صار لازم نصحي الأمير لحتى نروح على الصالون. ياسو، ياسو، ماما، ياسو. ما بده يصحى. ياسو صح النوم. آسفة يا ماما، آسفة، ما عجبته الشغلة. هاي ماما، يلا لازم نروح نقص. فاضية، هي فاضية ماما، يلا. okay يلا let's go let's go. حبيت ماما صحتك للو، حرام ما نام غير 10 دقايق. هاي ماما، جاهز بابا؟ yes يلا. ياسو صار جاهز، اكيد لازم نضحك عليه ببسكوتة. جبت له بسكوتة تانية ولعبة مشان ما يبكي. يلا الياسو، I love you. واخيرا اليوم صار اليوم يلي رح ناخد فيه الياسو ونروح نقص له شعراته. ابو الياس حبيبي، كيف احساسه؟ احساس جديد. Are you excited؟ اه طبعا، انا كتير كتير مبسوطة، ومبسوطة للياسو لانه عن جد خلص شعراته طوله كتير، وصار لازم انه نحلق له اياهم لانه عم ينزلوا على عينه كتير. فخليكم متابعين لحتى نشوف كيف راح يطلع الياسو. حاليا كلنا صرنا جاهزين، معادنا الساعة 5:15، هلا الساعة 5:30. قلت لها رح اتأخر 8 دقايق وصار لي متأخرة 15 دقيقة ولسه ما وصلنا. وليش تأخرتي؟ الحق على مين؟ الحق عليكي. ابو الياسو صار جاهز، والياسو القمر جاهز، وضحكنا عليه ببسكوتة. كتير مبسوطة ومتحمسة لأنه خلص صار وقت إنه يقص شعره، بس بنفس الوقت خايفة، ما بعرف كيف. أبو الياسو شو رأيك أنت؟ بتظن رح يبكي ولا شو حيصير؟ أكيد رح يبكي، أكيد أكيد. by the way اللي رح تقص له شعراته اليوم هي نفس البنت اللي بتقص لي شعراتي أنا، ف كتير حلو شغلة هي، بس ما بعرف إذا هي قاصة شعر أولاد من قبل ولا لا. ما بعرف الياسو بصراحة إذا رح يبكي ولا لا، فخليكن متابعين مغامرتنا اليوم. Love you لولو. وصلنا على الصالون، رح انزل انا قبلهم لانه عن جد تاخرنا. يلا هيا وصلوا. ياسو جاهز ماما؟ How are you? Awesome. جهزوا له الكرسي، يلا ادعوا لنا ادعوا لنا. ياسو هاي ماما. He's got a whole head of hair. You can Take your coat off. Oh yeah. مبسوط حاليا، ما بعرف شو راح يصير. شنا بكي من هلا لسه ما عملوا لك شيء. wow الياسو، wow. Can I comb your hair? Nice. Yeah. You're in good hands, Dad. You're in good hands. ما عجبته الشغلة. بس عجبته البنت عم يطلع فيها. Wow. Wow, Dad. Feel it. Where's your hand? Wow. Give me your hand. That's so nice. Yeah. Come on, your little foot. Where's your hand? You want to feel it? Look it. Wow. Wow. Does it feel funny? That's nice. Nice, mama. Wow. Ooh, is Okay. it tickle? Oh. You want to feel it? Oh. Good. راحوا شعراته. ماما. All these curls. It's okay, Baba. It's okay, Baba. Yeah, You're look doing at, we do good. this side? Wow. You're doing great, Baba. No يا ماما، no يا عمري، no. شغلنا Baby Shark وبسكوتة وزبط الوضع شوي. يا عمري أنا الجمال يا عمري. Oh, I'm just gonna turn. Just Wow. It's So you guys بس had a good الأكل time at بيسكته. Splash Village? Oh yeah, we loved. He loved it. يا عمري جماله، يا عمري جماله، عم ياكل M&M's، عم يطلع بحاله بالمراية. I see you. I see you. Hi. بحب البنات مثل أبوه. Yeah, it was so. Yes. Peekaboo. Wow, Dad. Daddy. Wow, Mama. الحمد لله. يا عمري أنا. Almost done, Baba. Okay okay ماما، يلا يلا. شايفين الشعرات الحلوين؟ حبيبي خلص طلع أحلى منك. اه والله. يلا خلصنا ماما، هلا بنروح على البيت بنغير له وبنورجيكم. يلا. نعيما يا مامي، نعيما يا أمي، شو هالحلاوة؟ لا لابس قميص، تعالوا لورجيكم شو لابس. لابس قميص وجينز كمان، شلح ال shoes تبعه ما قبل. شو هالقصة الحلوة؟ نعيما يا ماما، نعيما. شو رأيكم يا حلوين؟ اكتبوا لنا رأيكم بال comment. يلا الياسو، الياسو. بابا. الياسو قول I love you الياسو. حطول يا ماما. شو هذا ماما؟ الياس، الياسي. يسعد لي هالجينز الحلو يا ماما. شو هالحلو مام؟ I love you. إلا بحبكن أنا كلكن.